حبيبتي، شلونك؟ زين. شلونك؟ الحمد لله. شلون حالك؟ انت شلونك؟ زين. الو الو. اقول لك. ها. انت تقول اليوم عيد الحب؟ ها. انت تدري اليوم عيد الحب؟ ادبي، شلون عيد حب؟ من الصبح يعطاها مقتله ب 25,000 دينار. ادبي. ايش بيك تضحك؟ لا، ماكو شيء. شو تجيب لي هدية؟ وانا غير شايفي، صار لي 3 سنين ما شايفك. اذا تجيني اليوم بالمنتزه، واعدين باي مكان اجيك، اجيب لك دبدوب اكو براسه. لا لا، اليوم صدق، اليوم متنزه ارض الجنة، هذا اللي بحي الامير. يعني اليوم تجين صدق اشوفك؟ ايه. الله، هاي السنة قد حلوة، راح اشوف حبيبتي، صار لي 3 سنين ما شايفك، بس تكذبين. اول مرة اشوف واحدة اتعرف عليها بالتليفون وما شايفها. يعني صدق اليوم تجين؟ ايه، صدق اليوم. اليوم راح اجيب لك هدية، هسه راح اروح اركض اجيب لك هدية دبدوب. ايه، واليوم شلون ضامت لك هدية مال غسل ولبس. صدق والله؟ ايه والله، وداعتك. يلا يلا. يلا، انا هم اجى اخوي، يلا bye، بعدين احاكيك. يلا، الله وياك. العصر. يلا، راح اتغير. الله وياك. اوه، خل اقوم اتريق. أنا علمه هذا اليوم رايح يواعد بالمتنزهات، أنا علمه اليوم اللي اسوي بيه فيلم اكشن. خلنا خبر اخويا حمزة واخليه هو يحل مشكلتي. انا علمه يعطيه هدايا ومواعيد يسوي، وهاي كله من ورا ظهري. انا علمه صار لي 3 سنوات متزوجته ما شايفه منه هدية، حتى نعال ما جايب لي. هسه ادق على اخويا، خلنا ادق على اخوي. الو، ها، شلونك خويا حمزه؟ الو خيت ام حسين، شلونك؟ امورك، جهالك، رجلك؟ ها، خيرك؟ شبيك تبكي؟ شبي زوجك؟ خاينك؟ ايه، انا علمه، انا علمه. وين قال لك هو؟ يا منتزه؟ خوش خوش، اليوم شلون راح نسوي له عيد حب؟ انا علمه هذا زوجك. يلا يلا. عيد الحب يوم عيد الحب على اليوم راح اشوف الكنز مالي. خل اروح، خل اطفي الحاسبه، يلا خل امشي، يلا. اركب الحنطور واتحنطر، اركب الحنطور واتحنطر، وشد الرجال اقعد قدام وشد. يا هوجو حسن بلش دب. This is Sparta! السلام عليكم، وياكم اخوكم محمد النجف وممثل تحشيش عراقي كوميدي. تحياتي لكم شباب. هذا المقطع اذا عجبكم شو يسوي له؟ سووا له like على قناة محمد النجف، واللي ما يسوي like هاي التوتية. شباب، لا تنسون ال like والاشتراك بالقناة، يوصلكم كل ما هو كلهم ضحكنا عليهم، كلهم ضحكنا عليهم، مقلب. بعد امك على كيفك يا. جبنا على سهنانه ما يدرى احنا هنانه. بعد امك على جبنا كيفك. على سهنانه ما يدرى احنا هنانه. كلهم ضحكنا عليهم، كلهم ضحكنا عليهم مقلب. بعد امك على كيفك يا.